السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تلاميذي الأعزاء تلاميذ أولى باك. نكمل التمرين الثاني إن شاء الله. التمرين الأول كان طويل شوية. شكرا بزاف صبرتو معنا داكوغ. دونك التمرين الثاني إن شاء الله حتى هو فيه لينيرجي سينيتيك. هاد التمرين الثاني اللي بزاف لقاو فيه مشاكل، دونك إن شاء الله راه غادي نخدموه، غادي يبان لكم أنه راه ساهل ماشي شي حاجة. إن شاء الله نتغلبو على لينيرجي سينيتيك في هاد التمرين. دونك هاد جوج لي زيكزيرسيس راه كافيين بالنسبة لي كاد ديال الترونسلاسيون. الحالة ديال الترونسلاسيون راه كافيين داكوغ. دونك نبداو على بركة الله. دونك شنو كيقول لي هاد ليكزيرسيس ان كور سوليد اس دو ماس 5 كيلوغرام. دونك ديما كنحاول نقيد المعطيات يعني في ورقه ديال الامتحان داكوغ. لا ماس 5 كيلوغرام بار سون فيتاس انيسيال دو بوين ا. دونك اش قلنا اهم حاجه هما لي فيتاس. دونك لا فيتاس في لو بوين ا هي قلنا هي زيرو داكوغ، زيرو سو لاكسيون ديال فورس موتريس. دونك هو كينتقل من ا ل بي. لا فيتاس باش كيبدا هي زيرو، ولكن راه واحد لا فورس يعني يعني سابليك على هاد لو كور من ا حتى ل بي داكوغ. Une force motrice constante, comme le montre la figure, yani parallèle à AP, suivant qui s'applique sur le corps S seulement entre A et B. Donc la force غتطبق على الجسم من A حتى ل B. صافي après B ما غاديش تبقى هاد la force F. يعني elle va quitter le corps S après le point P. Sachant que le corps arrive au point E avec une vitesse nulle. Donc le corps qui غادي يعني في هاد la trajectoire يعني من بي حتى ل او وكيوقف ليا في او افيك اون فيتاس نول. دونك هنا عاوتاني في او لا فيتاس كتساوي زيرو. دونك لا بارتي دي او اف. دونك هادشي راه تقدر تنساه نتايا في الامتحان. انت راه خاصك ضروري تقيد لا فيتاس في ا كتساوي زيرو، لا فيتاس في او حتى هي كتساوي زيرو. خسرت من البال. لا فيتاس في بي راه ما عنديش. دونك لا بارتي دي او اف دو تراجي اي ان ارك دي. فين هي دي او اف؟ دي او اف هادي سي بارتي دان ارك de cercle de rayon R est égal à 1,5 m. Donc un rayon 1,5 m. Donc à la partie circulaire de rayon 1,5, on considère que les frottements sont négligeables le long du parcours. Donc les frottements maquinés tout le parcours ديال الجسم. Donc AB عطاوني المسافة AB كتساوي R 1 R sur 2 G 10 نيوتن بر كيلوغرام، ألفا 30 و ألفا 0 15. دونك عندي واحد لونغ ألفا هو هذا كيساوي 30 وهذا ألفا 0 15. دوني لونسي دو تيورم دينيرجي سينيتيك. شنو هو لونسي دو تيورم دينيرجي سينيتيك؟ دونك غتكون حافظها نتايا متفقين. خصك تكون حافظ تيورم دينيرجي سينيتيك نقدر تحط لك في الاكزامان. دونك لو تيورم دينيرجي سينيتيك كيقول هو لا فارياسيون de l'énergie cinétique, d'accord, entre deux instants, مثلا T final, d'accord. La variation d'énergie cinétique entre deux instants, T final ou deux instants فقط, d'accord, est égale la somme des travaux des forces extérieures appliquées à un corps S. Voilà la variation d'énergie cinétique entre deux instants. La variation d'énergie cinétique d'un corps S lors de son déplacement entre deux instants est égale à la somme des travaux des forces extérieures appliquées à un corps. Donc vous voyez la علاقة delta EC هي la variation d'énergie cinétique كتساوي W ou la somme sigma des travaux des forces extérieures appliquées à الجسم, d'accord. دونك بالنسبه لا فارياسيون تكون حافظ هاد لي نونسيون, داكوغ. حافظوا شحال عطا لي هاد 0.5 بون في هاد الامتحان. دونك هذا هو يعني لو تيورم دينيرجي سينيتيك. On applique le théorème d'énergie cinétique sur le corps entre P et E, déterminé entre P et E, ما قاليش entre A et B, entre P et E, احنا نعرفوا علاش, déterminer la vitesse de son passage par le point P. Donc entre هنا la vitesse في E كنعرفها هي 0, B ما كنعرفهاش, ولكن قال لك déterminer la vitesse في B
ونابليكو التيغرام ديال جي سينيتيك بو يكالكيلي سا فالور. داكوغ دونك غنطبقوها ونشوفو حنايا ديك الساعة نحطو التيغرام ديال جي سينيتيك. دونك غنكتبو ليه كيف العادة اون ابليكون تي او سي. دونك هاد الكتابة هي اللي كتضيع ليا الوقت في الفيديو، اوكي ماشي مشكل. المهم راكم متبعين معانا. اون ابليكون التيغرام ديال جي سينيتيك اونتر غتقول ليه بي اي او، اونتر بي اي او اون او سي فينال ناقص او سي انيسيال كتساوي طرافاي ديال لا فورس الاولى زائد لو طرافاي ديال لا فورس الثانيه. دونك هاد الجسم فاش غينتقل من بي ل او، لي فورس لي ابليكي عليه هما اش؟ هو لا فورس دو بوا ولا فورس ديال لو بلون. هاد لو بلون اللي عنده هاد يعني هاد الفورم ديال الناخ ولا هاد لو تراجيكتوار اللي هي كورفيلين، المسار اللي هو منحني. داكوغ دونك البوان فينال هو او، نديرو البوان فينال هو او، البوان انيسيال هو بي. كنبداو ديما فينال ناقص انيسيال. دونك شنو عندي هنا؟ عندي لو طرافاي ديال بي ديال الجسم و ديال ار، بويس قلنا اف راه ما كيوصل غير لبي وكتمشي اف، ما كتبقى لناش اف في بي. دونك حنايا عندنا اونتر بي و او ما كايناش اف. دونك لو طرافاي دونك حنايا علاش كنقلبو على لا فيتاس في بي؟ لا فيتاس بي كاينه في لينيرجي سينيتيك في بي. دونك هنا هنا لينيرجي سينيتيك كتساوي زيرو، داكوغ، و هادي كتساوي طرافاي ديال ار كيساوي زيرو، داكوغ. دونك كتقول ليه كار ار اي بيربونديكولير، غتكتب ليه بيربونديكولير ا بي او ولا على تراجيكتوار بحال على تراجيكتوار اشاك انستون، بيربونديكولير بي اشاك انستون. اف في او كتساوي زيرو، اف في او كتساوي زيرو، يعني راه داكشي علاش درنا لينيرجي سينيتيك كتساوي زيرو. دونك اش تبقى ليا شويه هاد العلاقه تولي دونك موان او سي بي. موان او سي بي هي اش؟ هي ناقص واحد على جوج في بي او كاري كتساوي لو طرافاي دو بوا. لو طرافاي دو بوا الجسم طالع عندي ليه موان ام جي اش، الجسم كيطلع ليا من بي ل او عندي ليه موان ام جي اش. دونك انا خاصني ضروري نرسم الشكل يعني باش نحاول نجاوب على التمرين، داكوغ. دونك نلقى داك سميتو. دونك غنرسم الشكل. دونك ها هو الشكل رسمناه. دونك لو طرافاي خرجت لينا النتيجه غادي تكون عندنا هي، قلنا غادي نختازلو هنايا في بي فينالمون غادي تكون هي. دونك هنا غادي نلقاو غادي نحاولو نختازلو بناقص غتمشي ليا لاماس مع لاماس، غتبقى ليا ان دومي في بي او كاري كتساوي جي اش. دونك جي اش غنجبدوها من الشكل، داكوغ، بلو سامبلومون. دونك اول حاجه غادي ندير توجور لاكس دلتا، اي دونك لاكس دلتا غادي نحاولو نديرو او لاكس زد. دونك لاكس زد، دونك غادي ندير الاسقاط ديال لاكس زد. هنا درت لوريجين غنديرو فيما عجبني، درت لوريجين كونفوندي مع لو بلون اوريزونتال او كونفوندي مع بي، متفقين بحال داكوغ. دونك هنا اللي كيهمني هو لا ديستونس اش. لا ديستونس اش راه هي لا ديستونس اونتر بي اي او او زيد بي موان زيد او. دونك غادي ندير الاسقاط ديال بي عطاتني هي كاينه في او، والاسقاط ديال او هذه هي زيد او. دونك غندير لها ازاحه. هاد المسافه هذه من هنا حتى لهنا هي اش، دونك لا ديستونس هي اش اللي كنقلبوا عليها. دونك غندير لها عاوتاني الازاحه لهنايا باش نجيبها لهاد المثلث هذا. دونك عندي هاد لا ديستونس هي اش، ومن هنا حتى الاف راه هي ار. دونك هذاك المثلث غادي نحاول نجيبو لهنا باش تفهم مزيان باش يبان لك. دونك هاد لا ديستونس هي اش، هاد البوين عندي هنا هو او، هاد لو بوين اللي هنايا اللي هو الاسقاط نسميه انا او بريم، نسميه او بريم. هاد لو بوين هنايا سمي لي بغيتي تسميه او ولا شي حاجه اخرى، متفقين ما كيهمش. وهاد لونغل هو الفا ماشي الفا، عفوا الفا زيرو. دونك الفا زيرو وي صحيح، الفا زيرو. دونك اش كيمثل ليا المحاذي، دونك اش غادي يمثل ليا المحاذي اللي هو يعني الادجاسون. دونك يعني كوسينوس الفا زيرو كتساوي هي اش سور هاد لا ديستونس هادي اللي هي ار، دونك سور ار. دونك اش يسيبل هي ار كوسينوس الفا زيرو. دونك غادي نجي نكتب هي في بي او كاري، في بي او كاري كتساوي ليا جي اش، وهاد ان دومي تولي هي جوج، دونك هي جوج جي اش، جوج جي اش. دونك ايتيغال هي جوج في جي في ار في سينوس الفا زيرو، عفوا او في كوسينوس الفا زيرو. دونك في بي فينالمون كتساوي هي غاسين ديال دو جي ار كوسينوس الفا زيرو.
دونك غادي نكالكيوليو لا فيتاس. هنايا ندير تطبيق عددي، عندك 2 في 10 فوا اغ. عطاوني في ليكزيرسيس هي جو بونس اغ هي 1.5 متر. 1.5 متر بالمتر مزيان، ما عندي ما نحول فيها. وكوسينوس الفا زيرو هو 15. كان كوسينوس 15 دوغري. دونك فينالمون في بي شحال تخرج ليا؟ دونك في بي تخرج ليا في بي 5.38 متر بار سكوند. داكوغ. دونك كيسيون نيميرو 3 دابا لقينا في بي وعندي في او مزيان. دونك كيسيون نيميرو 3 شنو قال لي؟ اون ابليكو لو تيوريم دينيرجي سينيتيك اونتر ا اي بي. شوف اونتر ا اي بي. داكوغ. دونك الجسم راه غادي هكا. دابا قال لك اونتر ا اي بي ديتيرميني لانتونسيتي دو لا فورس اف اون فونكسيون ديال ام جي. دونك ديتيرميني لا اف لانتونسيتي ديال اف، يعني دابا كنقلبوا على لانتونسيتي ديال لا فورس اف اون فونكسيون ديال ام جي و الفا زيرو بوي كالكيلي سا فالور. دونك حنا دابا بحال اللي قلتي دابا ملي عرفنا لا فيتاس في بي غادي نرجعوا للموفمون الاولاني، غنديروا بحال اللي قلتي اعاده، نديروا روبلاي يعني الموفمون. يعني حنا ما كناش عارفين في الاول لا فيتاس في بي، ما كناش قادرين نطبقوا تيور دينيرجي سينيتيك حيت ما كانش عندنا لا فيتاس في بي. دابا عندنا لا فيتاس في ا وعندنا في بي، دونك يمكننا نطبقوا تيور دينيرجي سينيتيك ونلقاو اف. دونك غادي نديروا تيور دينيرجي سينيتيك. اش غادي نديروا؟ دونك غنقولوا نابليكون. جو برون اون نوتر فوي. علاش؟ باش نخلي الشكل محتاج ليه. داكوغ. دونك اون ابليكون تي او سي كيف العاده تبقى تكتب هذه اللي ضيعتنا في الوقت، هذيك كتبه ديال اون ابليكون تيوريم دينيرجي سينيتيك. دونك رد البال الوقت راه من العوامل في الامتحان. داكوغ. اونتر ا اي بي. دونك كتلقى تلميذ زوين وفهمتي كيفكر مزيان كيكون قاري مزيان، ولكن كيمشي بشويه في الامتحان وكيضي، يعني ما كيجيبش نقاط مزيان لانه ثقيل. وكيكون التلميذ يعني كيدوز على الاسئله كاملين وكيجيب حسن من داك اللي مراجع مزيان. داكوغ. علاش؟ لانه يجاوب على اكبر عدد ديال الاسئله. يقدروا يكونوا مثلا 40% غلط و 60% صحيح، والاخر يلاه جاوب مثلا على 50% اللي هي صحيحه وحتى عطل فيها. متفقين؟ دونك راه هاد لا فيتاس حتى هي كتلعب دور في ليكزامان ديال الامتحان. دونك الجسم مشى من ا بي، من ا بي البوان انيسيال هو اي، وهذا هو فينال. دونك غادي ندير تيوريم دينيرجي سينيتيك. دونك او سي فينال هي بي ناقص او سي انيسيال هي ا. دونك لي فورس اللي كاينين هنا دابا كاينين 3، كاينه بي وكاينه اف وكاينه ار. داكوغ. دونك انت الاستاذ دير ليه بيلون دي فورس، في الاول. قول ليه لو سيستيم هو جسم اس ولو كور اس، ولو بيلون دي فورس، لي فورس اللي كاينين هنايا كاينه بير لو بوا، كاينه اف لا فورس اف. صافقين؟ ابليك على لو كور انتر ا اي بي، و ار لا رياكسيون دو بلون، لو بلون ا بي. دونك هنا اش غادي نديرو؟ لو طرافاي ديال اف من ا ل بي اكسيتيرا بلس لو طرافاي ديال بي بلس لو طرافاي ديال ار. R كتساوي 0 car R est perpendiculaire sur AB. Vecteur déplacement AB. Donc دابا راك شديتي لا ميثود. لو طرافاي ديال P حتى هي 0. علاش؟ لأن P هنايا راه perpendiculaire. لو بلون فاش كيكون هوريزونتال P كتكون 0. دونك غتقول ليه car P et R كان عندنا نكتبو كان P et R perpendiculaire sur vecteur déplacement AB. دونك P و R بجوج هما يساويو لو طرافاي ديالهم 0. دونك هنا يبقى ليا هنايا هاد او سي ا حتى هي كتساوي 0. علاش؟ حيت الجسم قالوا لي ينتقل سون فيتاس انيسيال. دونك في ا كتساوي 0. دونك غتكتب لي ضروري هاد كار بي و ار اي بيربونديكولار سير ا بي اي في ا كتساوي 0. دونك شنو بقات لي؟ بقات لي او سي بي. او سي بي هي اش؟ هي 1 على 2 ام في بي او كاري كتساوي لو طرافاي ديال اف. لو طرافاي ديال اف كيساوي هو لو طرافاي ديال لا فورس اف فوا الفيكتور ديبلاسمون ا بي. دونك الفيكتور اف هو هذا. داكوغ. والفيكتور ا بي هو هذا. كيفاش درنا هاد لي دو فورس؟ يعني متوازيين وعندهم لا ميم سونس. دونك لونغ اللي غادي يكون بيناتهم هو 0. دونك كنديرو هي 1 دومي ام في بي او كاري كتساوي هي اف فوا ا بي فوا كوسينوس 0. إلا كانوا قلنا مطابقين أو متوازيين وعندهم لا ميم سونس 0. كانوا متوازيين أو منطابقين و ديستونس أوبوزي عندهم من حي متعاكسان كنديرو لونغل بي، وكوسينوس ديال بي هو ناقص 1 وكوسينوس ديال 0 هو 1. دونك هادي بتعطيني هي الواحد. دونك كتبقى هي نيت. دونك هي اف ا بي 1 دومي
ام في بي او كاري. داكوغ، دونك غادي نتخلص من ا بي نصيفطها للجهة الأخرى، دونك غتبقى ليا هي اف كتساوي هي ان دومي ام في بي او كاري سور لا ديستونس ا بي. دونك هي ان دومي، لا ماس هي 5 كيلوغرام. بلاتي قال لي ما كملتش قال لي اون فونكسيون ديال ام جي و الفا زيرو، اون فونكسيون ديال ام جي و الفا زيرو. دونك شنو هي في بي او كاري؟ شنو هي في بي او كاري؟ في بي لقيناها قبيله هي جوج، هي في بي هي راسين ديال دو جي ار كوسينوس الفا زيرو. دونك هي ام سور ا بي، وهنايا بويسك عندنا او كاري في بي او كاري، دونك هي تولي هي اش، هي دو فوا جي فوا ار فوا كوسينوس الفا زيرو. داكوغ، دونك باش غادي نختزل بدو، غتبقى ليا هي جي ار كوسينوس الفا على ا بي فوالا ماس. داكوغ، فوالا ماس. وقالوا لي في التمرين ان ا بي كتساوي سيدي هي ار سور دو، قال لي ان ا بي كتساوي ار سور دو. دونك غادي نعوض ا بي ب ار سور دو، غتولي لي هي اف كتساوي، مشات لي هي جوج، بقات لي هي ام فوا ار سور دو، يعني هي ار، نكتبوها ار سور دو فوا جي فوا ار كوسينوس الفا زيرو. مشات لي عاوتاني ار مع ار، وهاد واحد على جوج غادي تطلع للفوق. داكوغ، تطلع للفوق، غتبقى ليا هي اش هي اف كتساوي هي ام، هي جوج ام في جي في كوسينوس الفا زيرو. دونك الا درنا تطبيق عددي، هادني هي جوج في 5 في 10، لا ماس هي 5 كيلوغرام في 10 في كوسينوس 15 درجة. داكوغ، دونك لقينا في اف هي 96.59 نيوتن. داكوغ، دونك نمشيو لا كيسيون. وصلنا في كيسيون 4 متفقين 4. جيسبر نكونو وصلنا في 4. وي وصلنا في 4. دونك ساشون كو سون روتور دو بوين او، دونك جيسم وصل هنا لا فيتاس زيرو، شنو غيدير؟ يتما راجع عاوتاني. متفقين، يتما راجع. ساشون كو سون روتور دو بوين او لو كور سو ديبلاس فيغ لو بوين ا، دونك الجسم كيديبلاسا فيغ لو بوين ا عاوتاني. On applique le théorème d'énergie cinétique sur le corps S entre D et E, entre D ou E. Et le point ou le point. Déterminer l'expression de la vitesse VD. Donc, vous prenez la vitesse VD. La vitesse E, عرفنا هي 0. قال لك عطيني la vitesse VD. Donc, هذا السؤال هو اللي وحلتو فيه. أغلبية وحلو فيه. حاول أنت تصاوب هذا الامتحان بلا ما تشوف في اللايف، بلا ما تشوف الفيديو، وفاش يعني توحل كتصحيح تبع ديك الساعه معايا. متفقين؟ دونك هي ابي قبيله كنا كتساوي ار سي غدو عطاونا في المعطيات. دونك هنا شنو هي لا كيسيون؟ ديما كنصوب راسي يطلبوا مني في تي، مني لا فيتاس في تي باش ما ننساش شنو طالبين مني. وقال لي اون فونكسيون ديال جي و ار و الفا زيرو و الفا. دونك هنا الشكل راه شويه غادي يتلفكم، ولكن ماشي مشكل. دونك عاوتاني غادي نكتبوا نابليكون تيوريم دينيرجي سينيتيك اونتر دي اي او. دونك هنا خاصك تعرفي شكون هو البوان انيسيال شكون هو البوان فينال. جسم راه من او لتي، راه او هي الانيسيال و دي هي فينال، لان دابا الجسم راجع. دونك دي تكون هي فينال. دونك غادي نديرو دي هي فينال هي او سي دي ناقص او سي او، ولات هي انيسيال. لا سوم دي طرافو دي فورس، لا فورس اللي كاينين هنايا كاينه بي و كاينه ار، كاينه جوست بي و ار. دونك بي بلوس لو طرافاي ديال ار. و بويسك اسيدي، بويسك ان لي فروتمون ما كاينينش، يعني ان ار راه بيربونديكولار على دي او، على دي او ولا او دي، بحال هذا. كنكتبو صراحه او دي لان الجسم دابا كينتقل من او دي. دونك ار اي بيربونديكولار على او دي، غتقول لي كار ار اي بيربونديكولار، كار ار اي بيربونديكولار سور ا او دي. داكوغ، دونك لو طرافاي ديال ار يساوي زيرو لان ما كاينش لي فروتمون. لا فيتاس في او سي كتساوي زيرو، غادي لي اي في او كتساوي زيرو. دونك مشات لي هادي ومشات لي هادي. دونك شنو غتولي عندي هنايا؟ انا كنقلب على لا فيتاس في دي، دونك غادي نكتب هي ان دومي في دي او كار، هذا هو التعبير ديال الانرجي سينيتيك، كتساوي لو طرافاي دو بوا. لو طرافاي دو بوا، انا الجسم دابا نازل غادي يكون بليس، لان الجسم نازل. ام جي اش، نسمي هاد الاش نسميه اش بريم. دونك اش بريم هو اللي غادي يكون اونتر دي اي او. متفقين؟ غادي يكون اونتر يعني الانسوب ديال دي اي او. دونك تبع معايا في هذا الشكل، تبع معايا مزيان في هذا الشكل هذا باش تفهم. دونك هنايا هنا الجسم غادي الحركه ديالو اونتر دي و او. غنديرو الاسقاط ديال
ديال او درناه قبيله هي زد او، وغنديرو الاسقاط ديال هاد لو بوين تي يعطينا زد تي. دونك هاد لا ديستونس هادي من هنا حتى لهنا هي اللي كنقلبوا عليها هي اش بريم. دونك كيفاش غادي نلقاو هاد اش بريم؟ دونك كيفاش غادي نلقاو هاد اش بريم؟ دونك اخر تعبير كتبناه، اخر تعبير هو ان دومي في دي او كاري. غتمشي ليا لا ماس مع لا ماس، داكوغ، غتبقى ليا في دي او كاري كتساوي هي جي اش بريم او جوج في جي اش بريم، داكوغ. دونك حنا دابا غادي نحاولوا نلقاو اش بريم هي الاولى ها. دونك غادي نعاود نكتب التعبير ديال في دي او باش ميتنساش عليا. في دي او كاري كتساوي جوج جي اش بريم. دونك انا بغيت نقلب دابا على اش بريم. دونك غادي نعاود نرسم الشكل هنايا. دونك عندي مثلا هادي هي لو بوين تي، عفوا لو بوين او، هذا واحد لو بوين تي، هاد لونغل هاد الاولاني هو الفا زيرو، وهاد لونغل الثاني هو اللي كيدير هاد لاكس ولا هاد لو بوين مثلا نسميه سي، ولا ما كايناش سي دونك غنسميه سي. دونك هاد لو بوين نسميه سي، رسمو الاستاذ سي باش يفهم علاش كندوي. دونك هاد لونغل الفا هاد سي دي هو اللي كيدير يعني سي دي مع هاد سي اف، هاد لو بوين سي اف مع هاد لاطوات سي اف. دونك انا علاش كنقلب على هاد لا ديستونس؟ هاد لا ديستونس خاصني نلونها بالاحمر لانه خاصني نقلب عليها، داكوغ. دونك هاد لا ديستونس شنو كتساوي؟ هاد لا ديستونس اش بريم شنو كتساوي ليا؟ دونك انا باش نلقى الاسقاط ديال، باش نلقى هاد لا ديستونس اش بريم، غنسمي هاد الاسقاط ديال او على هاد يعني على لاكس قلنا او زد، غنسمي هاد الاسقاط على لاكس او زد او بريم، ولا هاد الاسقاط ديال او على هاد لا ضغوات سي اف نسميها او بريم، وهاد لو بوين هذا غنسميه دي بريم. دونك علاش؟ دونك اش بريم راه كتساوي هي او بريم دي بريم. اما نخدم بهاد الطريقه اما نخدم بلي زابسيس، صافي كاين اللي كتجي هادي ساهله. دونك اش بريم كتساوي هي او بريم دي بريم. قلنا او بريم هي الاسقاط ديال او على هاد المستقيم هذا، و دي بريم هي الاسقاط ديال تي على هاد المستقيم هذا، داكوغ. دونك اش كتساوي او بريم دي بريم؟ كتساوي هي سي او بريم، كتساوي هي سي او. لو استاذ رسم ليه الشكل وبين ليه لي بوين، ماشي نتايا درتي لي بوين عندك في الوسخ وكتهضر مثلا الاستاذ باش غادي يعرفك انك شكون هما هاد النقط هادو منين جبتيهم، داكوغ. دونك هي سي او بريم ناقص هاد لا ديستونس هادي سي دي. هاد لا ديستونس اللي بالاحمر كتساوي هاد لا ديستونس كامله من سي او حتى لهنا ناقص هاد لا ديستونس اللي بقات ليا، دونك هي ناقص سي دي بريم، داكوغ. دونك الا لقيت هادي ولقيت هادي غادي نلقى اش. دونك اش كتساوي سي او بريم؟ سي او بريم غادي نخدم بهاد المثلث هذا، سي او بريم نخدم بهاد المثلث ديجا خدمنا به قبيله، داكوغ. دونك هاد سي او بريم من هنا حتى لهنا هاد لا ديستونس هي المحاذي ديال الفا زيرو، هي المحاذي ديال الفا زيرو لا جاسون ديال الفا زيرو. دونك المحاذي ديالها سي او بريم راه حسبناه قبيله لقينا فيه كيساوي هو ار. دونك غادي نخدموها عادي، كوسينيس الفا زيرو كتساوي هي سي او بريم على ار، امبليك ان سي او بريم فوان سي او بريم كتساوي هي ار فوا كوسينيس الفا زيرو. دونك هنا خدمتي بهاد المثلث هذا، راه سي او بريم كتمثل المحاذي، دونك المحاذي والوتر ديما هو ار، ديما الوتر هو ار. هاد لي ديستونس بثلاثه هما ار. دونك سي او كوسينيس الفا كيساوي سي او بريم على ار، داكوغ. دونك سي او بريم كيساوي ار كوسينيس الفا زيرو. وبالنسبه لسي دي بريم غادي ناخدو هاد المثلث هذا، ناخدو هاد المثلث هذا اللي كبير. دونك هاد المثلث هاد لونغل اللي عندي هنايا هو الفا، لونغل هو الفا، وهاد ديستونس سي دي بريم كتمثل لي المحاذي ديال الفا. دونك كوسينوس الفا كيساوي هو سي دي بريم، سي دي بريم على الوتر هو ار. دونك الوتر على ار. دونك هنايا سي دي بريم فينالمون كتساوي هي ار كوسينوس الفا. دونك اش كنلاحظوا ان اش بريم اش كيساوي سي او بريم، قلنا هي ار كوسينوس الفا، هي ار كوسينوس الفا زيرو، الفا زيرو ماشي الفا، ناقص سي دي بريم هي ار كوسينوس الفا. دونك غادي نعملو هي ار عامل كوسينوس الفا ناقص كوسينوس الفا، صافين. دونك في دي او كاري كتساوي هي جوج جي و اش بريم قلنا هي ار فاكتور ديال كوسينوس الفا زيرو ناقص كوسينوس الفا. دونك في دي فينالمون تساوي هي غاسين ديال جوج جي ار فاكتور ديال كوسينوس الفا زيرو ناقص كوسينوس الفا. وهذا هو التعبير ديال في دي، داكوغ. دونك الا درنا الكالكول، دونك ابليكاسيون نيميريك متفقين.
ابخي الكالكول تعطينا 1,73 متر سنتيمتر متر بار سكوند. داكوغ في دي هادي هي لا فالور ديال في دي. دونك الا جاتك لا ميثود صعيبه راجعها، دير غوتورني، رجع شويه اللور وشوف شنو حتى تفهم لا ميثود. راه سامبل، خاصها غير واحد جوج لي غوبلاي جوج مرات عاودها وغادي تفهم. بالنسبه للكيسيون جو بونس وصلنا للفينال، كالكوليت وصلنا للفينال. دابا مزيان. كاين الفيتاس كاين فالي دوني او كور. دابا هادشي باش زوين لا فيزيك اللي يعطيوك شي اسئله اللي يعني شويه فيهم ديال التفكير. كاين الفيتاس قال لك خاصنا نعطيو لو كور او بوين بي بور كيل اريف او بوين اف افيك اون فيتاس نول. شنو هي لا فيتاس؟ شنو هي لا فيتاس اللي غادي نعطيو؟ دابا في بي ديجا حسبناها لقينا فيها واحد لا فالور، اعتبر ديك لا فالور بحال ما عرفتيهاش. دونك شنو هي لا فيتاس اللي تعطي الفي بي لهاد يعني اللي تعطي لو بوين بي؟ متفقين باش يوصل الجسم لو بوين اف هو يوقف. يعني لا فيتاس هنايا زيرو، وهنا لا فيتاس هي اللي غادي نقلبو عليها في بي. دونك هنايا راه اوتوماتيكمون فاش غتفكر تيغ انرجي سينيتيك. اي دون سو كا كي سوغ لانتونسيتي دو لا فورس اف، وحتى هاد اف اللي كانت عندك هنا غادي تغير، لان الا تغيرات بي تغير اف. دونك نلقاو بعدا بي الاولى، نلقاو بي وديك الساعه يحل الله. داكوغ. دونك هنا الجسم غادي يبدا من بي وغادي يوصل لاف. دونك غادي نطبقو تيوريم دينيرجي سينيتيك كيف العاده. تيوريم دينيرجي سينيتيك اونتر بي اي اف. بي اي اف لو بوين انيسيال هو اي والفينال هو اف. دونك غدير ليه او سي بي، او سي عفوا اف ناقص او سي بي كتساوي لو طرافاي ديال بي وديال ار هما اللي كاينين. ديال ار راه قلنا يساوي زيرو، ما كاينش لي فروتمون. غتقول لي نتا علاش؟ لو طرافاي ديال بي كيساوي نديرو كيساوي هو موان ام جي اش. دابا الجسم طالعه، الجسم غادي من بي حتى لاف، موان ام جي اش. نسميو ديك اش سميو اش سكوند ولا سميو اللي يعجبك. متفقين؟ المهم ماشي اش الاول اش بريم ولا ماشي اش. دونك هنايا او سي اف كيساوي زيرو. غتقول لي هنايا كار فيتاس في اف كتساوي زيرو ناقص ان دومي في بي او كاري ناقص ان دومي ام في بي او كاري. مشات ليا ناقص مع ناقص، مشات ليا ام مع ام. شنو بقى ليا؟ بقات ليا واحد على جوج في بي. ها نشوف نسيت او كاري جي اش سكوند. دونك في بي او كاري او في بي واخا نصيفطو جوج للجهه الاخرى كتساوي هي جوج جي اش سكوند. هنا بويسك عندي او كاري غادي ندير الغاسين، ندخل هنا الغاسين على هادي والغاسين على هادي. نتوما ما تحرقوش المراحل، مرحله بشويه عليك. دونك في بي كتساوي جوج جي اش بريم. اش بريم من الشكل شنو هي اش بريم؟ اش بريم هي يعني لا هوتور ديال لو طرافاي دو بوا. دونك عندي هذا هو لاكس او زد، هذا هو لاكس او زد. عندي درت الاسقاط على لاكس او زد عطاتني هذه هي زد بي، درت الاسقاط ديال اف عطاتني هذه هي زد اف. هاد لا ديستونس هذه الا جيت نشوفها هنايا شنو غتساوي ليا من هنا حتى لهنا؟ هاد لا ديستونس اونتر يعني زد بي وزد اف ديستونس اش سكوند. الا درت لها الازاحه هي هاد لا ديستونس هذه من هنا من اف حتى سي. وشنو هي لا ديستونس في الشكل من اف حتى سي؟ هي ار. دونك فهاد لوكا اش سكوند ما ندير لا كوسينوس الفا لا والو، هي ار تو سامبلومون. صافقين؟ دونك اي اون دونك هي كتساوي جوج جي ار كار اش سكوند كتساوي ار دابخي لو شيما، ولا كار بين قوسين دير لي اش سكوند كتساوي ار، ولا بلا بين قوسين اللي بان لك. داكوغ. دونك هنايا في بي كتساوي جوج في قلنا جي هي 10 في 1.5. داكوغ. دونك هادي هي في بي. دونك غادي نحسبو في بي، غادي نحسبو في بي بالمتر بار سكوند. وقالوا لينا شحال لا فورس اف اللي غتكون عند الجسم قبل ما يوصل لبي. دونك ديك لا فورس الاولى غادي تاثر حتى هي. دونك غادي نرجعو للتعبير ديال اف، خاصنا ضروري نرجعو للتعبير ديال اف. دونك اف شنو لقينا في التعبير ديالها قبيله؟ لقينا هاد التعبير هو جوج ام جي كوسينوس الفا زيرو. قالوا لنا قبيله لقى اف اون فونكسيون ديال ام جي و الفا زيرو، ولكن ما غاديش نخدم انا بهذا التعبير، لا غادي نخدم بالتعبير اللي فيه في بي، لان فاش تغيرات في بي تغيرات اف. دونك انا غادي نشوف التعبير اللي كانت فيه اف و في بي. ها هو التعبير اللي كانت فيه اف و في بي هو هذا.
دونك اش غادي ندير؟ غادي ندير هنايا، غادي نجي للأستاذ فهمتي باش نقضي على الأستاذ، متفقين؟ غندير هنا علامة لهاد واحد النجمة لهاد سميتو لهاد العلاقة، وغادي نقول ليه d'après la relation étoile d'après la relation étoile d'après la relation étoile متفقين on a اف كتساوي واحد على جوج ام في بي او كاري على ا بي. اف كتساوي هي واحد على جوج ام في بي او كاري على ا بي. جيسبيغ ما نكونش نسيت شي حاجه. نو ما نسيت والو. دونك في بي ديجا حسبناها، غادي نحسبوها هنايا وغادي نعوضوها هنايا. داكوغ دونك اف راه غادي تغير واحد على جوج في 1.5 لا ماس 5 كيلوغرام، عفوا 5 كيلوغرام ماشي 1.5 5 كيلوغرام. لا ديستونس ا بي، لا ديستونس ا بي عطاو لي في الاول ديال التمرين هي ار سور 2، ا بي هي ار على جوج، دونك ار هي شحال؟ هي 1.5 و 1.5 على جوج. داكوغ دونك او في بي خاصنا نحسبوها هنايا. داكوغ دونك هذا هو ليكزيرسيس. ما غاديش ندير الكالكول هنايا، غادي نحبس الفيديو هنايا. جيسبيغ نتا دير الكالكول وتحاول تخدم ليكزيرسيس دو ا زد. داكوغ دونك الا ما فهمتي شي حاجه تواصل معايا في الانستغرام، تواصل معايا في الفيسبوك. داكوغ راه عرفتك اغلبيه غادي يكونوا فهموا الحمد لله. دونك خلي لي ميساج زوين يعني سواء في انستغرام ولا سواء في يعني في لاشين يوتيوب، واي حاجه ان شاء الله بغيتو دروس اخرين ولا تمارين اخرين خليهم لي في يعني في لي كومونتير. دونك راه باقي ما كملش الامتحان، راه باقي لا دوزيام تخوازيام بارتي ديال تمرين الشيمي. التمرين اللي جاي يعني في الفيديو تاع لا بارتي 3 ديال الدوفوار تمرين مهم بزاف، تمرين شي حاجه اللي مهمه بزاف وغادي ينفعك بزاف. هذا العام غادي طيح فيه بزاف في المرات هذا العام. التمرين اللي فيه هو ان ميلونج ديال جوج لي سوليسيون. دونك التمرين ضروري تكون خادمو ماشي مره ماشي جوج ماشي ثلاثه. داكوغ دونك حاولوا تفرجوا في الفيديو الثالث حتى هو ان شاء الله، وبون كوراج حتى الفيديو الجاي. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.